نهار اثنين في الليل جيت عطيتها الماكلة، الغد الصباح غادا نعطيها الماكلة، كنجيب لهم راه التبينه فين نديرها لهم، كنجيب لهم التبن ياكلوا. ملي جيت لقيت البهيمة ديالي كلها مقزره في الزرق، تكرفسوا عليها، ما عرفتوش انا شكون. راه لقيت البير حداها وراه الدم فين، راه حالتها في الدمايات وحالتها مكرفسه، ما عرفتش انا هاد العاصي مولانا شكون هو. اغتصبها شي واحد، ما عرفت واش هي ركلاتو ولا شنو. ملي اغتصبها هي جات ركلاتو ولا شنو، هو يدق فيها الجنوي، كرفسها شركة دارها من حاشاك من دير كاكا ومن الجهة الاخرى كلها كاع محنة. ما عرفتش انا هاد السيد واش نازل عليه الغضب ديال الله ولا شنو. ملي شتا كيقول لك البهايم قرده من الكبده، حسيت بها بحال اللي بنتي الصراحة، ألمتني بزاف وتألمت انا هذيك الساعة. الغد ليه صبح راقده ليا دراعي وحق الله، ما قديت ناكل ما قديت صمت، صافي ما تخلعت، ما عرفتش انا كيفاش. هي دابا زيزونه بكمه، ما كدوي في حد، ما كتجبد حد، وجاو داروا لها هاد المحنة ومحنوها. راه واحد النهار الله تبارك وتعالى غيجيب لهم الله يسخر لهم من المحنة نتاعهم كما محنوها. شريت لها الدواء، مشيت شريت لها الدواء، ما بغيت نخيط لها، قال لك تقريبا جاية لشي 16000 ريال باش تخيط عليها. هاكا ندير لها الفياشه وهذاك الدواء الازرق وبيطادين صافي. انا دابا بغيت نخيط لها، قال لك خاصك لها شي 16000 بحال هكاك باش تخيطي لها. ما عنديش 100 درهم، ماشي كون كان عندي انا ما نغوتش الناس المحسنين، الناس اللي في قلوبهم الرحمة، الناس ديال رفق الحيوانات، باش غادا ندير هذا الشيء، هذا النداء باش يوصل ليهم. رسالتي ليهم شي واحد اللي في قلبه الرحمة يتعاون مع هاد الزيزونه نخيط لها.